رسميا اليوم نزلت FC 26، النسخة الجديدة اللي كل لعابة كيتسناوه من ايام FC 25. فشنو الميزات الجداد اللي تزادوا في FC 26؟ كلشي غادي تعرفوا في هذا الفيديو، ما تنساوش تفرجوا من الاول حتى الاخر، like، تابوناو في la chaîne. نبداو. ندخل مباشرة الإضافات. أول حاجة نمشيو لل career mode. هاد المرة EA Sports جابوا تغييرات كبار بزاف. دابا تقدر تتحكم في الفريق كامل، من المدرب، الطاقم الطبي، وحتى المدير الرياضي. يعني بحال إلا كنت عايش تجربة واقعية بحال المدرب بصح، وتقدر دير تغييرات في اللاعبين، في ال staff، وحتى في الاستراتيجية ديال الفريق. أما بالنسبة ل EA Ultimate Team، زادت الطور التعاونية مطور co-op، وغادي تلقى بطاقات خاصة حسب الأداء ديال اللاعبين في الحياة الواقعية. يعني كل مباراة كتكون عندها قيمة حقيقية، وتقدر تنافس مع أصحابك أو اللعابة من جميع أنحاء العالم. من ناحية الجرافيك، FC 26 غادي يكون مذهل. محرك Frostbite، المطور غادي يعطي تفاصيل أدق بزاف، تعابير الوجه، حركة اللاعبين، وحتى الجماهير في الملعب، بحال إلا أنت في واحد المباراة حقيقية. وما نساوش التعليق، كاين اشاعات على دخول اسماء جديدة باش يزيد الحماس في الملعب، وهادشي غادي يخلي التجربة اكثر واقعية وممتعة. ف FC 26 غادي تكون متوفرة على Xbox Series XC، PS 5 و PC. so الاخوان، هذه بعض المعلومات المهمة على FC 26 والنظرة الاولى ليها. شنو رايكم؟ واش جربتوها؟ اكتبوا لي في كومنتات، وما تنساوش like، subscribe، وشارك الفيديو مع اصحابك باش توصلك جميع الجديد. سلام. Popping like I ain't supposed to. Watch out for the people that ain't close to. Speak a little something you could toast to.